الرحمن الرحيم. يا أمة محمد، يا شباب أمة محمد، دير الزور تستغيث، الأطفال يستغيثون. 10 حتى من الأطفال من 3 ساعات لم نستطيع إخراجهم، قربان الموت، قربان الأسد. تأخذ الأرواح لمدينة دير الزور. وين النخوة؟ وين الأمة؟ وين الإسلام؟ إحنا بنات أمة محمد، نساء أمة محمد تستغيث، بنات أمة محمد تستغيث. وينكم يا أهل النخوة؟ وينكم يا أهل القرى؟ يا شباب أمة محمد بكل مكان، نحن نستغيث يا الله، نحن نستغيث، فهل لنا من مغيث؟ لا تردون على الحكام العرب، كلهم خونة. بيتم استحوا على حالكم، استحوا على شرابكم يا حكام العرب. بنات أمة محمد تنتهك أعراضهم، حسبنا الله ونعم الوكيل. تنحر النساء والأطفال بالشوارع، ينحرون الشباب بالشوارع. شيعجوا الحرس الفوري أجعدهم. وينكم يا أهل القرى؟ يا قاعدين تخزنون الأمسحة، وينكم؟ أمن تبعتونا الإصلاح؟ أمن شكون تستنون؟ تكشفون مجردات بالشوارع، تكشفون تنتهكون أعراضنا الأمن. لا غدا سكوت، حرام عليكم. قتلى بالمئات والجرحى بالمئات، وما في كادر طبي. والله العظيم يا أطباء دير الزور راح تتحاسبون، أقسم بالله راح تتحاسبون. والله العظيم راح نعلقكم قبل ما صاروا أزلامه. أقسم بالله العظيم أسماءكم مسجلة والتاريخ مسجل، والكل يشهد عليكم. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، حسبي الله ونعم الوكيل عليكم يا حكام العرب. يا بالسم عليكم، ما بيكم نخوة ولا بيكم حمية ولا بيكم يقول لا واحد لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأنتم يا مجاهدين الأمة، وأنتم يا شباب الأمة.